الله أكبر وعزة لله. فوج المدفعية استهداف تل جموع العسكري في غرب محافظة درعا. الله أكبر، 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 استهداف، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. بركات بدك. الله أكبر. طلع تفرج. الله أكبر، الله أكبر. شوي شوي نزل. الله أكبر، الله أكبر وعزة لله. الله أكبر. لو ينزل شوي كمان خليهم بينهزموا من المكان. لا لا، الراس هذا كله ذخيره.